Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour les jeunes, j'espère que vous allez tous bien. كنتمنى بأنكم تكونوا كاملين على خير. كما كتعرفوا actuellement avec l'enseignement à distance يعني مجموعة ديال الطلبة كيضطروا بأنهم يديروا لا ريداكسيون ديال لي رابور دو فان d'études ديالهم في ديورهم. وكتكون une petite difficulté à faire le suivi avec l'enseignant. La même chose بالنسبة حتى la présentation PowerPoint. Donc هاد la vidéo هادي غادي نعطيها لكم pour vous apporter quelques éclaircissements par rapport à la rédaction ديال le rapport ou حتى celle de la présentation. إلا بدينا بلو رابور إلا بدينا لو رابور أنا كنصحكم بأنكم تحاولوا تسهلوا عليكم الخدمة في الوورد. مثلا دائما ان رابور كما كان النوع ديالو فهو تيتكون من مجموعه ديال يعني ديال الترتيبات اللي ضروري خص تتخذ بعين الاعتبار. بريميرمون لا باج دو غارد. دونك هنايا ضروري اول باج كتكون عندكم فهي لا باج دو غارد. لا باج دو غارد ممكن انكم ديروها ديريكتومون في الوورد. دونك ديجا في الوورد هنايا مثلا فعندكم مجموعه ديال لي منو. بحال دابا هنايا اللي غادي تلقاو نتوما عندكم ستوندار حتى الافيشاج. بالنسبه لي انا زيد عندي مات تايب اللي كيعطيني سي ان لوجيسيال دو ريداكسيون ديال ليزيكواسيون ماتيماتيك. كنصحكم انكم تستعملوه الا كنتو كتكتبوا اولا كتحتاجوا ليزيكواسيون في لي رابور ديالكم. كاين ايفيكتيفمون زوتيرو هو واحد لو بوتي بلاغين اللي كيتزاد عندكم في الوورد ايغالمون حتى في النافيغاتور اللي كيسمح لكم بانكم ديروا لا جيستيون ديال لي ريفيرونس. انا غادي نوريكم في واحد لا فيديو ابار كيفاش تقدروا تخدموا بزوتيرو باسكو لي تري انتريسون. وكاين اونتيدوت واحد لوجيسيال اللي كيعاونكم في لا كوريكسيون ديال لورتوغراف ديال الجرامير ديال ستيل ايتترا. بالنسبه كما قلت لكم اول باج كتكون عندكم في لو رابور ديالكم فهي لا باج دو غارد. لا باج دو غارد كتكون اون جينيرال فيها كنلقاو لي زيكون. مثلا بحال دابا الا كان انسان دوز ستاج ايور فهو تيلقاو اللوغو ديال لونيفرسيتي ديالو ولا ديال المدرسه ديالو اون بليس ديال اللوغو ديال ليكول او باردون البلاصه اللي دوز فيها هو ستاج. كتلقاو لاني يونيفرسيتير كيتلقاو لوبجيكتيف ديال لو رابور يعني يعني ليسونس ولا ماستر ولا اوتر شوز. كتلقاو اونكادري بار اي رياليزي بار وفي الاخر كتلقاو لاني يونيفرسيتير. غادي نرجعوا دابا لاباج دو غارد. في الوورد تيعطيكم واحد المجموعه ديال الاختيارات بالنسبه لاباج دو غارد كو فو بوفي بيرسوناليزي. كيما تقدروا تادوبتيو مثلا لاباج دو غارد ديالكم نتوما بوحدكم. نقدر نستعمل هنايا اي باج دو غارد بغيت. غادي نختار مثلا هذه. تقدروا هنا ديروا تيتو دوكيومون. تقدروا تزيدوا لي لوغو. تقدروا تزيدوا اي حاجه بغيتوها. فوفي بيرسوناليزي فوتر باج كوم فو الفولي يعني يا اوكان سوسي. هذا سي جوست تيتر ديكزامبل. تقدروا كذلك تادوبتو لو ستيل ستاندار اللي تيكون فيه لو تيتر اللي تيكون فيه كما قلت لكم لي لوغو يعني لو ميموار اي بريزونتي او لو سو ميموار اي بريزونتي en vue de مثلا d'obtenir le diplôme 2 كديروا مثلا licence ولا master sous le titre 2 كديروا مثلا le titre ديال le rapport ديالكم ainsi de suite. هنا bien sûr en général directement après la page de garde كنلقاو dédicace وكنلقاو les remerciements. كنبداو بالديديكاس هو الاول bien sûr وعاد من بعد كتجي لا باج ديال les remerciements. من بعد dédicace bien sûr c'est comme كتقولوا لمن vous dédiez votre travail. remerciement vous essayez un petit peu pardon de remercier يعني كتبداو من professionnel وانتم غاديين يعني vous commencez par remercier vos encadrants les personnes qui vous ont aidé dans la réalisation du projet. vous passez à vos amis à votre famille ainsi de suite. Juste après les remerciements كنلقاو la page ديال sommaire. bien sûr sommaire كما كتلاحظوا sommaire également vous pouvez كتلقاو حتى هو في هاد لي زونغلي هادو. ولكن قبل ما كتمشيو اولا كتمشيو ديريكتومون للسومير باردون il faut prendre en considération un truc qui est très important. اشنا هي هاد هو لو تريك ولا هاد لو تريك qui est très important c'est في l'insertion ديال لي ستيل. هنا ديجا بالنسبه للسومير لا طاب دي فيغور لا طاب دي ليلستراسيون لي ليجوند يعني tout ce qui est un rapport avec avec يعني الترتيب ديال الميموار ديالكم ولا الرابور ديالكم فهو كتلقاو في لونغلي ريفيرونس. في ريفيرونس كنلقاو طاب دو ماتيير. طاب دو ماتيير شنو كيدير اللوجيسيال فكيمشي ديريكتومون كيقلب لكم على لي تيتر برينسيبو لي تيتر سكوندير انسي دو سويت وكيجمعهم لكم كاملين وكيحطهم وكيحط لكم معاهم لي نيميرو دو باج. دونك هنا يفو فير اتونسيون. شنو هي لا بارتي لا بلوز امبورطونط كي فو فاسيليتي لو ترافاي سي دادوبتي ديجا لو ستيل. بحال دابا مثلا هنايا ملي كنرجع لو تيتر
كما كتلاحظوا هنايا عاطينكم هو ديجا واحد الموديل باغ ديفو او لو ستيل باغ ديفو. تيقول لكم الا اختاريتوا لو تيتر غيتكتب بهذه الطريقه، اختاريتوا لو تيتر دو غيتكتب بهذه الطريقه. انا غادي نعطيكم ان بيتي اكزامبل بور فوار ان بتي بو سكي سباس. بحال مثلا انا غادي نسميه تيتر، مثلا غادي نسميه انتروداكسيون. تيتر 2 غادي نسميه مثلا بريزونطاسيون. داكوغ، انا غادي ندير بيناتهم واحد ليسباس باش غير يتبدلوا نيميروطاسيون ديال لي باج. غادي نمشي لهاد لو تيتر 1 او لهاد لانتروداكسيون هادي، وغادي ندير فيها تيتر 1. غادي نسميها مثلا تيتر 1. كما كتلاحظوا فهو بدل لي لو ستيل، بدل لي لو تيتر، لو ستيل d'écriture, la police و également la taille. غادي نمشي présentation, je vais la mettre sous forme de titre 2. Vous pouvez ajouter titre 3 ainsi de suite. Donc هنا déjà عندي introduction وعندي هذا. غادي نمشي directement l'onglet référence وغادي نختار insertion de table de matière. لاحظتوا table de matière كيمشي directement كيحط لي introduction ou présentation avec les numéros de page. واحد الحاجه اللي بغيت نقولها لكم، فبزاف منكم غادي يقول انا ما عجبنيش هذا لو ستيل هذا. لو ستيل تقدروا ديروا اي ستيل بغيتو، تقدروا تكريو فوتر بروبر ستيل، تقدروا تيليشارجيو ان ستيل ديالكم اللي هو بيرسوناليزي. vous pouvez faire tout ce que vous voulez. انا عطيتكم غير une démonstration. l'objectif ديال هاد لا بريزونطاسيون سي با دو بارلي دي ستيل، mais نقدر ندير لكم si vous en avez besoin واحد لا فيديو خاصه غير بلي ستيل. دونك laissez-moi ceci en commentaire. دونك هنا كنختار لو ستيل. La même chose بالنسبة لي figure حتى هي la même chose. مثلا supposons j'ai inséré une image, كتشوفوا l'insertion, vous choisissez une image quelconque. غادي نختار une image quelconque, مثلا غادي نختار هاد l'image هادي. Je vais la mettre quelque part. Donc هاد l'image هادي il suffit d'ajouter, d'accord, d'ajouter واحد la légende. Vous pouvez faire un clic droit كديروا مثلا insérer une légende. كتعطيكم اش من type de légende, واش هو figure ولا tableau. مثلا انا غادي نسميها test, d'accord. Et voilà, كتخرج لكم فيغور ان تيست. حتى هذه راها بيرسوناليزابل، حتى هي كتدخل في لو كا ديال في لي ستيل اللي كديفينيو. دونك ملي كنجي هنا كندير انسيري اون تاب ديلستراسيون جوست ابري لا تاب دو ماتيير، لا ميم شوز، جو بو لو فير سون بروبليم. فوالا، غادي نطلع الفوق وغادي ندير de la même chose au niveau de référence. غادي ندير insérer une table d'illustration اللي غادي يعطوني فيها également la titre les figures avec la page. Donc c'est comme ça qu'on procède. Donc الله يعطيكم الستر، حاولوا تردوا البال هاد الحوايج. لا table de matière automatique ainsi que celle des figures automatiques فهما شي حوايج اللي تيعاونونا في la rédaction des rapports. même si on modifie مثلا l'emplacement ديال شي titre او l'emplacement ديال شي page، كنرجع كندير mettre à jour la table automatiquement وكندير مثلا mettre à jour toute la table وكيتبدلوا ليا كما كتشوفوا les numéros de page correspondant à la table de matière. Alors, بالنسبة لا bibliographie هنا كاين لا possibilité d'écrire la bibliographie لحساب مثلا لحساب les références ou les travaux cités لحساب le modèle qui correspond à celui ديال le Word. و également vous pouvez utiliser Zotero. Donc Zotero, je vous invite à voir la vidéo des Zotero باش تفهموا مزيان les références. Les références ils sont très importants. دابا هنا je peux choisir la bibliographie. La bibliographie, bien évidemment, ما غادي يحط ليا فيها aucune source spécifiée dans le document actif. Donc هنا خاصني نزيد déjà les ressources. Donc هنايا كتلقاو مثلا la liste principale, l'aperçu avec l'écriture ديال APA. Alors بالنسبه للريفيرونس الشباب غادي نخلي واحد لا فيديو خاصه بلي ريفيرونس. كما قلت لكم بالنسبه للترتيب ديال الرابور كتكون لا باج دو غارد، تابعها لي ديديكاس او لا ديديكاس، تابعها لي ريميرسيمون، تابعينها لو سومير، لا طابل ديلستراسيون، حتى ديال لي طابلو. الا كان عندكم دي طابلو فحتى هما كيديروا انسيري اون ليجوند و شوازيسي طابلو او ليو دو فيغور، حتى هي كتزاد. وديريكتومون كنبدا بلي شابيتر. En général, si vous organisez votre travail sous forme de chapitre, غادي تلقاو chapitre 1, chapitre 2, chapitre 3 jusqu'à chapitre 1. Ou bien sûr, je commence par une introduction générale et une conclusion générale. ضروري l'introduction ou la conclusion هادو بوحدهم، هادو تقدروا تسميهم chapitre 1 introduction comme vous pouvez les laisser comme ça en vrac، يعني introduction 1 و conclusion. l'essentiel بانك تكون l'introduction كبيره. هاد l'introduction تيكون فيها description ديال le sujet، كيكون فيها les objectifs ديال le sujet و la méthode de travail. بالنسبه لا كونكلوزيون كتعاودوا تهضروا على داكشي اللي رياليزيتوه، كيفاش درتوا ليه ايتترا، وكتزيدوا لي بيرسبكتيف. هادو هما الحوايج اللي ضروريين جدا في لا ريداكسيون ديال لو رابور. لي شابيتر بيان ايفيدامون كل شابيتر كيبدا بون انتروداكسيون وكيسالي بون كونكلوزيون. كل شابيتر عنده اون انتروداكسيون ضروري خاصو يسالي بون كونكلوزيون.
D'accord. Alors, si je reviens maintenant à la partie d'accord des styles. Alors, en général, les styles, هنا, même si j'ai choisi, comme l'exemple بهذا اللي مكتوب فيه en bleu, فهو c'est recommandé بأن le rapport, s'il vous plaît, يكون فيه غير couleur de texte وحده اللي هو le noir, pas plus. يعني خصكم تحاولوا بأنكم تكتبوا le rapport ديالكم كامل en noir. Donc, c'est pas la peine de trouver des textes en rouge, بلا ما تلقاو شي حاجة زرقاء, شي حاجة خضراء, etc., etc. Il faut adopter واحد le style unifié de telle façon باش يكون الرابور ديالكم بروفيسيونيل. دونك هذا هو لو ريزومي بالنسبه لتو سكي سو رابورت لو رابور. دونك اعيد، عندكم premièrement la page de garde, deuxièmement عندكم dédicace, عندكم le remerciement, عندكم sommaire, عندكم la table d'illustration, la table des illustrations وحده ديال لي فيغور وحده ديال لي طابلو. اون جينيرال يقدر يعطيهم لكم جوج دقه وحده، دونك سي با ميشون الا كانوا عندكم غير قلال. À la fin, bien sûr, je commence par une introduction générale, ou ça par une conclusion générale, et à la fin, effectivement, les acronymes, liste des acronymes. Achna huma les acronymes هادو هما دوك المفردات اللي كان ما عندكم vous les avez utilisés au sein du rapport avec abréviation. مثلا بحال دابا الا خديت في لي ريزو نقدر نزيد مثلا اوزي. مثلا انا خدمت بالموديل اوزي، بقيت نخدم باوزي اوزي alors اوزي سي اوبن سيستم انتركونكشن، فكنزيدها à la fin يعني comme étant acronyme. Ou bien sûr, si vous avez d'autres choses, تقدروا تزيدوهم en annexe. بحال مثلا خدمتي بان سيمولاتور، بغيتي ديتايي مثلا سيمولاتور كيفاش تيخدم، فكدير دي كابتور d'écran en annexe باش يدير لي بريزونطاسيون ديال ان تيب دو ماتيريال que tu as utilisé. Donc tu dois l'ajouter en annexe, ainsi de suite. Donc هذا هو الحوايج اللي مهمين بالنسبه لينا في la rédaction d'un rapport. Alors, je vais m'arrêter à ce niveau-là seulement pour les rapports Word, d'accord. J'attends vos questions, j'attends vos suggestions. Si vous avez des questions par rapport à quoi que ce soit, n'hésitez pas à les poser. La prochaine vidéo غادي تكون بخصوص la présentation PowerPoint. يعني كيفاش نقدر ندير une bonne présentation PowerPoint pour une soutenance d'un projet PFE. Merci pour